السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. المهم هنا عندي 16 بيضة، عندي 840 ديال السكر ونص كيلو ديال الطحين، وعندي 880 ديال الشوكولات مع نص كيلو ديال الزبدة مذوبين. تسناوني. من بعد اما هرست السكر غادي نضيف البيض. من بعد ما هرست السكر نضيف البيض عفوا، وغنحرك مزيان ونتلاقاكم. وبعد ما حركت البيض مزيان مزيان هو والسكر، غادي نزيد عليه الزبدة اللي ذوبتها مع الشوكولا، غادي نخلطهم مزيان مزيان ان شاء الله الرحمن الرحيم، حيت كنصور غير بيد وحده. وغادي نرجع لكم. ومن بعد ما انسجمت ليا هاد العناصر كلها مع بعضياتها، غادي نجيب هذاك نص كيلو ديال الطحين ان شاء الله الرحمن الرحيم، كيكون مغربل باش ما يبقاش لكم هذاك الشيء محبب، ونخلط مزيان. واللي بغى يدير الكركاع يديرو، لان كيبقى اختياري، هو كيجي زوين، ولكن حنا عندنا الناس في ماريليخيا عندهم حساسية من الكركاع، ما غاديش نديرو. المهم وهنا عندي لاطه موجداها بكاغد ديال الزبدة، درت ليه الماء من التحت وكاغد ديال الزبدة طبيعة الحال تا هو في الزكتو. ومن غنخلط هاد البراوني هذا ان شاء الله الرحمن الرحيم، غنخشيه الفران، وكنتمنى يعجبكم. واللي ما فهمش المقادير وما شافش ما فهمش يقول لي، انا غادي نعطيكم المقادير مكتوبة. يلا بسلام عليكم، بيزو. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هذه رصيطه كبيرة كتجيب بنديخه كبيرة بزاف، شفتوا؟ دابا غنمشي هذا الشيء في اللاطه. ويا حبابنا دابا غنوريكم البراوني، هو هذا راه باقي سخون ان شاء الله الرحمن الرحيم، راه طاب. ايوا نتمنى يكون عجبكم، الى اللقاء. دابا غنسد عليه الفران وغادي نطفيه ان شاء الله، وكونوا في الموعد.